ما لحقناش ابن الحرام. شو بدي اعمل؟ بدي اوسع مكعب بطيره بعوف الله ضيعنا. لو بس سيبه على وقع صعبة ديك المرة. طب زحل اوسع مكعب. فاهم منه انا. ناخد high ground اصلا. يا منور. مش امكان. همني انه اقتل ثلاثة. لا عارف وين راح. راح. ضل هون على الجبل. أنا عم تخايل. هي لا. هلا هو واحد فكرة. قتلوا بعض ولا بعض؟ أكيد فيش حدا حيجي من هون. أوس أوس صاروا ثلاثة على فكرة. كم واحد فيه؟ وفي اثنين هناك. ها واحد فوق هون. okay هي ام شخص ايه هذا بأرضك؟ والله يا ايش الزلمة عنده؟ بتعرف خايفة لأنه هذا آخر ده أخاف أخسر فيه. كم واحد صاروا؟ في غزولة. صرت تجيش الزومبي علبة تجي هون. ضخم. كأنه في حدا. ايه اوه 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 هذا اطلع لفوق، اطلع لفوق. وين؟ اطلع على الشمال هون. ايه okay لا ما كانش في أول. تعال، تعال. معي launcher. بال bush، هداك بال bush، هداك بال bush. ايه ايه شفته. حط sniper اوس، ما تقوس. ايه okay. اوسي تحت طيب ايوه. اوس اوس تحت هداك مبين عليه. هذاك عم بقوس علي على فكرة ها. هذا براسه. ما قوست عليه براسه. شفتوش انا. لا ايه شو دمك شو انت؟ شو يبين لك؟ بتكسر تخدر رصاص. تبع هذاك. هذاك رح يطلع من هون. دمه واحد هذاك. هي واحد دمه. ما راح راح قرب تحت. نزل. ضرب الزون هو اثنين كل بلاش روحنا على هذاك كان اوس عليه، كنت لازم اوس عليه بالسكار. يا يمين يمينة؟ صار قدام قدام ما كيف تلعب ما بتقشع؟ شو عم يلا؟ كان شفت حدا هون؟ اسعد؟ طبعا في حدا. على الشجرة تخبيت. يلا. يا الله يلعب بيته. نوب راح ياكل. شوي قرب شوي شوي. الله.